اعطينا بسكوت يا حبيبتي. أعطيكم بسكوت؟ ايه. بتصدقوا ولا عندي ولا بسكوتة بالبيت، ولا بسكوتة أصلا، صار لي زمان ما اشتريت بسكوت. ما ما عندي، وما بشتري بسكوت لأنه مش طيب، ولا بحب البسكوت، ولا انتو كمان أصلا، أصلا كمان مشان صحتكم وأسنانكم ما يتسوسوا. إذا كل يوم بدي أعطيكم بسكوت أسنانكم بتخرب، صح؟ صح. يلا بس أشتري بسكوت إن شاء الله رح أعطيكم، okay؟ هسا ما عنديش. ليش زعلتوا؟ ما عندي، ما عندي، ما عندي بسكوت، ما عندي، ما اشتريت من زمان، ما اشتريت بسكوت. بعدين امبارح اخذتكم مشوار وطعمتكم حلويات، صح؟ صح؟ صح. صح يا زينة؟ صح. يلا بس مش كل يوم البسكوت يا حبيباتي، أنا هسا ما عندي، بس أشتري بعطيكم، okay؟ أنا معقولة هي شنطة فيها حلويات؟ ما بعرف، هنشوفها. يلا. أوه ثقيلة. أوف قديش فيها حلويات. شوفي يا زينة، تعي ناكل. يلا تعي نطول. يلا. كمان عصير، بعد نوتيلا بشنطايتها كمان. wow أنا كثير بحبها. وأنا كمان. لأن ليش ماما قالت لنا ما في بسكوت؟ أنا بس هدوقلهن. تعالوا شوفوا، هاي طيبة كثير. طيب يلا. شوفوا قديش بسكوت. شوفوا قديش بسكوت. بحبها بس شوفوا قديش بسكوت. وبعد عطر. كم اتعطر يا أفضل عطر ماما. كمان حملة. طيب أحملك، يلا. أوبسي. هدول إلي وهدول لمايا. شوفوا بعد ما نطلع بسكوت صارت فاضية، صارت فاضية. يلا خلينا هيك نسوي، خلينا ممكن أول شي نبلش بهاي. ويني؟ يلا طيب. تعال نجرب كل شي مع بنتي ماما. البس أنا بهاي. أنا جرب هاي. بس wow نامي. wow wow. شكرا يا ماما، أنا حبيت البسكوت. لأنه كلها سريع لا تيجي ماما. يلا تعال نجرب هاي البسكوتة. أحلى شكلها. يلا تعال ناكلها. زين حبيتيهن بسكوتات ماما؟ ايه. يلا تكسفنا يا رب. شوكولا. شو هاد؟ من وين جايبين البسكوت؟ احنا عم ناكل. من وين جبتوا البسكوت؟ من الشنطة. أي شنطة؟ هاي. شنطتي؟ هاي. طيب مين قال لك تمدي ايدك على شنطتي انت وياها؟ احنا شفناها وفتحناها. مين قال لك تفتحي شنطتي وتطولي هذا البسكوت كله؟ مين قال لك؟ انت قلت لنا ما معك بسكوت، ليش بس كذبت علينا؟ أنا ما كذبت عليكم، أنا مخبية البسكوت عشان صحتكم، عشان أسنانكم. هيك؟ اي. يا انت وياها معاقبات. ماما سامحني، ما تنعيتها. لا ما رح اسامحكم، لانه هاي غلطة كثير كثير كبيرة. بتمدوا ايدكم على شنطاية ماما وبتطولوا منها هاي الاغراض والشوكولاتات وبتاكلوهم لحالكم. هذا كله مضر لصحتكم ولأسنانكم. يلا عقوبة، أول إشي شيلوا كل إشي وحطوه بالشنطة. يلا يلا غطي النوتيلا. يلا هسا العقوبة إلك وإلها، عشان ثاني مرة ما تعيدوا هاي الغلطة. يلا مشان ما تفتحوا شنطاية ماما بدون إذنها. يا عيب الشوم، يا عيب الشوم عليكم يا مايا وزينة، يا عيب الشوم عليكم يا مايا وزينة. يلا يلا يلا، لا شوفي الوسخ، شوفي الورق وين كابينه. يلا بسرعة بسرعة، يلا شيلي الوسخ. يلا عقوبة إلك وإلها هسه. بتشوفي يا مايا وزينة، تمدي ايدكم على شنطاية ماما يا عيب الشوم. هيا ودي الشنطة لمكان ما جبتيها. يلا يلا، والورق بالزبالة. ايوه يلا، وتعالوا ارجعوا لعندي بسرعة انت وياها. يلا هيك واجرك فوق، اللي بتنزل اجرها او ايديها لها عقوبة كثير صعبة. ها ايوه ارفعي اجرك اكثر، ارفعي، ايوه مشان تتعبوا، مشان ما تعيدوا هاي الغلطة. يلا شوف، يلا ارفعي اجرك، ايديك لفوق، علي ايديك يا مايا، علي ايديكي. ايوه هذا اللي بغلط هيك غلطة بياخد بيفتح شنطاية ماما، هيك عقوبته. العقوبة الثانية بدك تنطي على اجر وحدة انت وياها، ماشي؟ اللي بتنزل على الارض بدي اعاقبها. ايوه ايوه، روحوا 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 روحوا، اعاقبكم. ها ارجعي عيديها، ما يعديها لحالك. يلا لحتى تتعبي. يلا ارفعي اجرك، ارفعي اجرك، ارفعي اجرك. ماما please يا ماما سامحيني. no ارجعي لورا، يلا روحي روحي. زينة زينة يلا نطي على اجر وحدة لحتى تتعبي انت وياها. يلا معليش، روحي ارجعي يلا. شايفين شلون يلي بعذب ماما واللي بيفتح شنطاية ماما بدون اذنها شو بصير فيه؟ شايفين؟ بعد بتعيدوها؟ لا لا. تعرفوا أنا ما اكتفيت بهذا العقاب، لازم أعاقبكم إشي أقوى. أسبوع كامل ممنوعين من الشوكولا. ابكوا ابكوا، أسبوع كامل ممنوعين من الشوكولا. رح أنا آكل شوكولا وأنتوا لا. ماما احنا غلطنا، please سامحينا. no no، هذا غلط. no معليش، خليكم تزعلوا لحتى تشوفوا ماما شلون زعلت. تابت؟ please يا ماما. no معاقبين، ولا شوي ولا كثير. اعطيني please. اعطيني، معاقبين، اعطيني فلتي يلا. معاقبين خلص، بدي اعاقبكم بكل شيء. no ولا رح اسامحكم. no please سامحيني، اعطيني. no. ماما احنا ما نعتذر منك، sorry sorry. ليه؟ تعتذروا مني؟ بس أنا زعلانة منكم كثير. رح نسوي لك كل شي بدك إياه. أهم إشي ما عاد تعيدوها. ماشي. بس تشوفوا شنطاية ماما ممنوع تقربوا عليها، أو أغراض ماما ممنوع تقربوا عليها، okay؟ okay. إلا بإذنها. okay؟ okay. شاطرات، يلا.